ممكن لحظة، ممكن لحظة، ممكن لحظة، ممكن لحظة. السيارة لم تكن مسرعة، ولكن النهر غير مجراه فجأة. أما هنا فالبناء كان مسرعا، مما اضطر السيارة لاختراق السور والنزول إلى القبو. الشوق جعل السيارة تعانق الرصيف. خليكم معنا شوي. لذلك كلما زادت السرعة بخف وزن السيارة. لماذا؟ لأنه تحملها وسادة هوائية، لذلك أي شيء ممكن يقلب السيارة، بحصة صغيرة بتقلبها، أو إذا بنشر الدولاب ستقلب حتما، أو إذا طلع له شيء مفاجئ مثلا، ماذا ستكون النتيجة؟ حادث أليم. فإذا ما هو أهم أسباب الحادث الأليم؟ السرعة الزائدة. وهنالك أسباب أخرى، منها مثلا سوء التقدير. قربوا لعندي شوي. بيكون سيارة بدها تدوبل، تطلع بتلاقي سيارة جاية بتقوم ترجع، بصير حادث أليم؟ كلا. أوقات بيطلع بيلاقي سيارة جاية بيقول لحاله بلحق دوبل، بيكون مو مقدر السرعة والمسافة، بيقوم بيخبط. شو بتكون النتيجة؟ حادث أليم. إذا بتريد وقف شوي. ليش؟ من المعروف يعني وقف، مسألة فيها حياة أو موت. تعال شوف. قديش كنت ماشي؟ هلا شو بدك بهالشغلة؟ راكب وبأمان الله. هذا مو أمان الله، هذا أمانك أنت. قديش كنت ماشي؟ هلا وقفتني وعطلت الركاب مشان تسألني هالسؤال؟ ايه نعم. يعني ما بتعرف تسألني اياه وأنا عم سوق؟ ما بيجوز، أنت عم دوش مع السائق أثناء السياقة. قديش كنت ماشي؟ يعني شي 120 130. حدود السلامة للحافلات 70، شاحة مكتوبة. إيه هي الشاخصة غلط، حدود السلامة 90 مو 70. 90 على الاسترادات والطرقات الضيقة يلي اتجاهين حدود السلامة بتصير 70. يا سيدي كله حبر على ورق. اسمح لي بشنتايتي، مشاني مستعجل بدي اصل لحلب على بكير. لانك مستعجل انت وغيرك عم ندعسها شوي. يلي مستعجل بيمشي على مهله حتى يصل، شنو يلي بيسرع بجوز ما يصل ابدا. يا اسمح لي بشنتايتي يا امشي ال70. فوق ما حنوفر عليك نص ساعة زمان. وين تعشيت امبارح؟ عم بيت حمايي. ولعبتوا طرنيب؟ لا ليخة. وقديش استحملت الشغلة؟ يعني رحنا شي 9 طلعنا الساعة 2. قضيت 5 ساعات علاك مصدي بلا طعمة، تستخسر نص ساعة زيادة على الطريق؟ ما بيغلى الوقت عندكم غير على الطرقات، معك أرواح. اسمح لي شنتايتي. انت حر. هي شنتايتك؟ لا هديك المبهدلة. ايه شرف. إيه انت على الطريق. هوني لك انت مو اخذ عندي دروس نظري بالسواقة؟ النظري شيء والعملي شيء. خليك بالعملي تبعك. هذا سليم. إلى متى هذه الحوادث المؤلمة التي أصبح ضحاياها بالجملة؟ أخي المواطن، إذا كنت راكبا في حافلة شارك بردع السائق عن السرعة والرعونة كي تصل بأمان. شكرا. روق روق قبل ما تسوق، بلط روق وبعدها سوق. أخلاق وذوق وذوق وفن وفن أخلاق، أخلاق وفن وفن وذوق. اتكل وروق حتى تسوق بفن وأخلاق وذوق، والله معك.